يابا سلام عليكم. اقول لكم تعالوا وياي، الموازنة وين صارت؟ يا محمد الحلبوسي، يا رئيس جمهورية، يا رئيس الوزراء، يا النواب، يا السياسيين، ما تقرون الموازنة. الموازنة وين صارت يا بعد عيني؟ طبعا نسيت والله العظيم، العذر من الله ومنكم، نسيت ما تشكرتكم. نعم الله على النشا، نص كيلو نشا لكل عائلة عراقية. والله فشله وحق علي بن ابي طالب فشل، ويلحقنا منقود من وراء عندنا وعلينا الطوايف والعربان. انا بعطيك النشا هذا تردينه؟ لا ما اريد، اردلك. عمرها 5 سنوات وتستنكف تاخذه، بالعباس فشله فشله. حكومة والدنيا مقلوبة وجيش وشرطه وقرأوا وطلعوا بيان وختم جمهوري شنهي.